نبيع الخبز. والله يعاونك ونهضر أسيدي. معاكم. الله انا عجبني هذا قراشل ولا شنو كيقولوا له؟ هادو الكاليت هذاك. قايطات. هذا الكاليت. هي ما بديش صافي صافي، يلا يا شكرا. دابا الدين اللي غادي هنايا. تلوموني بالبلية والديا رجعتهم، لا تلوموني بالبلية ريدي انا. متتبعي الأوفياء، أهلا وسهلا بكم من جديد، ومرة أخرى مارتيل ترحب بكم ليلا، وكيف ما وعدتكم واحد النزهة قصيرة إن شاء الله في مدينة مارتيل. صراحة كاين ما يتشاف وكاين ما يتقاسم معكم، ونظرا لأننا ما عندناش وقت طويل اللي غادي نقضيوه في الشمال، فغادي نتقاسم معكم داكشي اللي غنقدر فقط. ان شاء الله فرص لاحقه. وكي كنقول لكم، يعني انا في البدايه، واي حاجة كنقاسموها معكم راه كتعلمنا اشياء اخرى، باش ان شاء الله دائما يكون الجديد ويكون المتعة معكم. les vlogs او روبورتاج كيف ما بغيتو تسميوه، مرحبا والف مرحبا. احنا في مدينة مارتيل ليلا، هذه هي البلاصة اللي كنا يعني سكننا فيها. زوينه، يعني كي كنقولوا فيها الرواج، كيخدموا فيها تقريبا ليل نهار، لدرجة ان مثلا الاسواق ديالهم كتكون حاله، حتى الاسواق ديال الاسماك كيبيعوا يعني الحوت في الليل. شي حاجة جاتني انا غريبه، ولكن راها كاينه، يعني الرواج تبارك الله. وفعلا اكتشفوا معنا مارتيل ليلا، الناس كتبرد، الناس خارجه، يعني كل شيء كيبغي يدوز واحد الوقت زوين مع العائلة ديالو، سواء الناس اللي ساكنين في مارتيل او الناس اللي كيجيو خارج مارتيل. كنا كتكون عندنا يعني رغبة اننا نبدلوا الجو ونستافدوا من الصيف ديالنا، لان كل واحد كيتسناه عام جديد باذن الله، فكيبغي يتشحن بطاقة زوينة كلها راحة نفسية، متعة مع العائلة مع الأحباب. كنبغيو نديرو شحال من حاجة في دقة واحدة ولكن راه ما يمكنش. كنديرو داكشي اللي كنقدروا عليه، والحمد لله والشكر لله، كلشي غادي مزيان. هنا بالنسبة للناس ديال مارتيل راه عندهم الليل راه بحال النهار. لاحظوا الجزار باقي حال، باقي الناس شادين الصف، باقي المطاعم مكتظة والله بادين. تقريبا هذه 11 وشي يلا غتبدا الحركة. وغادي نعرفكم على واحد الانسان اللي غنعطيوه الكلمة. كنتمنى اللي جا المارتيل يدوز عند هذا السيد ويفرحوا، لان قال لي انه باغي يتعرفوا عليه الناس. انسان بسيط، غادي تكتشفوا اش كيبيع، وحنا خصنا نتعاونوا ونكبروا بالناس اللي كنحسوا بهم انهم بساط فعلا، كيخدموا على راسهم وكيخدموا الخدمة ديالهم بكل حب. تعرفوا على هذا السيد. انا ما بينتكش. بين انا خصني نبين لك. خاص نبين، وقول قول. خصني نبين، انا نبيع الخبز. والله يعاونك ونهضر أسيدي. معاكم. الله انا عجبني هذا قراشل ولا شنو كيقولوا له؟ هادو الكاليت هذاك. قايطات. الكاليت. هذا هو اللي عجبني بزاف انا، قايطه. ولكن هذا حتى اللوز. مزيان. الخامة ديالو هذا. تبارك هذا الله. الخاص، هذا الكعك. شوفوا السيد قال لكم هذا الكعك. هذا الكعك عرفتو، قال لكم هو خصو تعرفوه. فين غنلقاوك؟ فين غنلقاوك؟ انت عرف بنفسك فين كاين. انا قاعد نكون هنا، ولكن ماشي من هنا، انا موادم لي. وادمي. المهم يقلبوا عليك، السمية ديالك ما يعرفوها ما والو. علي. علي، يقلبوا على علي من وادمين. ها انتم ملي تبقاو جايين، الناس اللي كيبيعوا بحالهم، ها هو قال لكم خصكم تعرفوه، تعاونوا معاه. الله يجيب تيسير. يلا. فرصة سعيده، السلام عليكم. هادو مزيان اللي هادو كيسينوا مزيان. وما نساوش نشكروا رجال الشرطة ديال مارتيل، لأن لولاهم ما تكونش يعني الأمور منظمة ومقادة بهذا الشكل هذا. شكرا لهم، حتى هما راهم كيخدموا الخدمة ديالهم، وخصنا حتى حنا نشكروهم يعني ونحسوهم بأنهم راه كيخدموا واحد الخدمة فعلا اللي عندها قيمة كبيرة، وفعلا لا في الأمن ولا في التنظيم، فشكرا لهم. اشارة واحدة اخرى، يعني ردوا البال لوليداتكم صغار، لان تلاقينا مع واحد الحالة اللي توضر واحد الوليد، وراكم عارفين ملي كيتلف شي واحد، يعني واخا ما كيكونش ولدك ولا بنتك راه كتحس نفس الاحساس، انت كتقلب، انت كتسنى امتى يلقاوه، لان راه ماشي سهله. فردوا البال وليداتكم، الله يجازيكم بالخير. والحمد لله الوليد اللي توضر راه تلقى. هذا شنو هو؟ والو. Ah oui. Ah oui. Ah oui. انا معايا لاله سعيدة العزيزة اللي تلاقينا معاها، اللي الله يكثر خيرها، كتورينا كاع البلايص، كتوريهم لينا. Ah oui. وشوفوا تبارك الله الدنيا كيفاش دايرة هنايا. تقولي الصباح يلا يلا الناس فايقين، حتى عامل النظافة قال لك تبارك الله خدام، يعني 24 ساعة، تقول 24 ساعة كاين شي ناس. كاين شي ناس. هذا الحج تصور هذاك الاجانب هي الاجانب. عاد شنو كيديروا فيها؟ هذه فيها كل شيء، الحاجة مضخمه. العواصر، عيد ميلاد، ديك العواصر، كلشي فيها. وهذا الشيء ما تجبرش كاع ما هكذا فيها. تبارك الله. عندنا الحق ندوز هنا؟ لا بلاتي، حيت البوليس راه كاين. بلاتي. اي. موجه. موجة غادا موجة جاية. ولا خلي حنا في الصين. الله الا جاب الله وقنعوا لينا في الصين ماشي في المغرب. تبارك الله كلشي جا لهاد مارتين. كلشي وقع حاجة. تبعوني انا. الله العظيم شافوني جاية قالوا نمشي نتبعوا سميرة. صافي في اول 8 كيف كانت. انا عجبني هادو. كاينين هادو ديال 5 دراهم ياك. Oui. هاد الطبلة هادي كاملة عاوتاني هنايا 5 دراهم. لا انا هادشي كلشي ما عجبنيش، الله عجبوني هادو ديال ديال الناس شحال هادي كيصوبوهم على كتصاوبوا يديهم. الوالدة ديالي. الله يسلمك. عطيني الله يرحم لك الوالدين، هادو هما اللي عجبوني حمقوني. وعاد Morocco هادو تا هما اللي بغيتيهم، mais انا بغيت هادو. هادو هادو خاص ديال الوالدة ديالي. اييه حتى هادو ما تخافيش منهم، هادو يتوب هادو ديال الزربيه. عاود والو هادو الزربيه. بالما ما كيبغيوش يشربوا. لا عطيني شي واحد على ذوقك بنتي. شكون quoi؟ دابا الدين اللي غادي من هنايا ياك. Oui عجبك هذا. واحد شنو عجبو؟ Si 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 si. اسمع اسمع. ويا راه سيدي. كاينه. شي حفلة هنا. Attends, attends, attends. راه كاين مطاعم، اللي بغى يتعشى شي حاجة راه موجودين. هنا كاين واحد ال heladería ولا يعني ديال المثلجات اللي كيصايبوا les glaces. هنا راه معروف هو مثلجات الاطلس. بحال هذا الله يهديك. صراحة الثمن ديالو مناسب جدا، يعني كلشي يقدر ياكل glace. اللي كاين في مارتيل. انا بصراحة بغيت هو يدير لنا اللي بغا، واللي بغا غناكلو. عوض les saveurs اللي دار لنا هو هذا. هي ما بديش لاش ما بديش، صافي صافي مزيان. شكرا. شكرا، صحة والراحة. يلا. اللي باينين منهم شوية. متتبعي الاوفياء، قبل ما نسالي وغنخليكم مع واحد النغمات جميله، وكنشكر المتتبعين الجدد اللي انضموا لينا وكنقول لكم مرحبا والف مرحبا، وكنشكر الناس اللي كيخليونا تعاليق وكيبارطاجيو الفيديوهات ديالنا. شكرا من القلب، وانتظروا جديد القادم مع مدينة شفشاون ان شاء الله. اللي ما شفتوني.